ناسي اويت الدين يا والدي تزنت اغراض ناس يا ويت ندي والنور تاديك شمنار دي توجدي والنور تاديك شمنار دي توجدي مرحبا بكم يا فرحة ولا مغربي ايوا النور تاديك شمن ارديت توجدي مرحبا بكم يا فرحة ولا مغربي يا مرحبا بكم يا فرحة ولا مغربي لا دوا مرزمني عفايا ونوالدي لا دوا نرزمان يعفايا ونوالدي سيدي ربي عاونك انا جلدي يا سيدي ربي عاونك انا جلدي ما قرية واحد تيزقى لحسابي ايوا شكو العدو ناقصنا نولدي ما ادري دولا وهرانا يا نضدي اي ما ادري دولا وهرانا يا نضدي ما ادري سوف ندا غينا رجي دي سوف انا دا جينا راي اجن في العافية القبان سولا جازي ايوا اجن في العافية القبان سولا جازي وعليها مربا يا لجدي ايوا عليني هم ربي يا لجدي انا محسد ورساري اسمي دلغردي ايه انا محسد ورساري اسمي دلغردي واخا يتزل غيكا ولا غيكا دي يا سيدي ربي عاونك انا جلدي ما الرئيس كر واحد وتي غنيتي بدي يا ما الرئيس كر واحد وتي غنيتي بدي واولا تمازيرتي وكوت جيس لعبي ايوا ولا تمازيرتي قوت جيس لعبي ورجيس الشي المسكينة بلا صلبي ورجيس الشي المسكينة بلا صلبي وعلينا الدوني تات يا غيشة دي ايوا لين الدوني تقط يا غيشة دي ولين الدوني تقط يا غيشة دي امي الدم حضر وريموت لفقه وارد بيتي الجمار تنتي خلدي ايوا ريت بيتي الجمار تنتي خلدي واو لحتاتي الوحار تنتي رزي واو لحتاتي الوحار تنتي رزي وعلينا الدوني تات يا غيشة دي سيدي ربي عاونك ولا جليد تحياتي للجميع بكل صراحة تنظمت من أجمل تنظمت عند الأخ ديالنا السي الحسين اللي فيها وزن والوزن ديال الكلام الأصيل نتمنى له التوفيق إن شاء الله ومن ضمن الكلام اللي قال السي الحسين بأن ما يسكر مع أش عاد يدير جلالة الملك وبوحده بالله جلالة الملك لا بد من يد العون نتعاونوا معه احنا كمواطنين احنا ناس كناس تنحبوا الله والوطن والملك نكونوا يد العون جلالة الملك لان انك تمازلت قد قس العيد البلاد فيها العيد بزاف وجلالة الملك بزاف عليها خصنا نكونوا
يد العون معاه، لان علاش كنعرفو كاينين اللوبيات تيريبو جلالة الملك يبني، وكاينين الناس تيريبو، وهذا لا يعقل. حنا كمواطنين شعب المغرب بصفتنا كمغاربة أحرار نكونوا بجنب الملك ديالنا، ونكونوا كيد العون ديالنا معاه في السراء والضراء، ونتمنى إن شاء الله نكونوا في هذا المستوى. وتحياتي لجميع الإخوة المتتبعين، وتنحيوا الأخ ديالنا المناضل السي الحسين اللي من الناس اللي متشبتين بالأصالة المغربية وبمحبة الله والوطن والملك. تحياتي لك السي الحسين.